السلام عليكم الإخوان. دونك نكملو كونتينيو الدرس ديالنا الشابيتر ديالنا ديال لي زوريجين. دونك أنا اللي بغيت نوصل لكم بأن لي زوريجين بلا ما توصلوا بزاف راسكم بلي زوريجين، ملي غندخلو إن شاء الله لو سونطر غنخدمو لا ماشين وغتشوفوا لي زوريجين كيفاش كناخدوهم. دونك غنشرحو لكم ديريكتومون لي زوريجين كيفاش كيتخادو في لا ماشين ديالنا. هذا لا يعني بان مهم خصكم اللي تعرفوا بان عندنا او ام اوريجين ميزور ديالنا ميزور ديالنا هو اكس تيكال 0 وزد تيكال 0، وعندنا او بي ولا او بي جوجهم بحال اما اوريجين بيس ولا اوريجين بروغرام هو ديال لوبيراتور، هو ديالنا حنا اللي كنخدموا به. دونك غنحاول اليوم نوريكم كيفاش، نوريكم واحد الطريقه كيفاش شنو هو الفرق ما بين هذاك او ام و او بي، وكيفاش بغينا نصاوب واحد لابيس، بغينا نغياليزي واحد لابيس اشنو هو هاد الديكالاج لوريجين، كيفاش كناخذوا هاد الديكالاج، كيفاش كنردوا يعني حنا هاد لوريجين ديال لا ماشين اوريجين ميزي هو ديال لا ماشين، وحنا او بي حنا اللي ركبنا لابيس. هاد او بي اوريجين بروغرام بغينا نحطوا حنا الزيرو ديالنا اكس زيرو هنا والايكغي والزد زيرو هنا، يعني خصنا ناخذوا اكس زيرو تيكالا هنا اكس تيكالا زيرو والزد تيكالا زيرو. دونك هذا ديما او بي هو الاوريجين، هو كيكون فيه اكس تيكالا زيرو و زد تيكالا زيرو ديالنا حنايا ديال لوبيراتور. اما ديال لا ماشين راه كيبقى فيكس، يعني خصنا نديكاليو، يعني خصنا ناخذ واحد هاد القيم هادو خصنا نديكاليوهم. فين غنديكاليهم؟ انا غنوريكم فين كان الديكالاج هاد لي زوريجين هادو. دونك اللي خصكم اغوتونير خصكم تعرفوا اوريجين ماشين ولا اوريجين ميزير، عندنا الاكس تيكالا زيرو زد تيكالا زيرو ديال لا ماشين، الكونستركتور اللي ديفيني بار لو كونستركتور. دونك هذا ديفيني بار لو كونستركتور. او بي ديالنا ولا اوريجين بيس ولا اوريجين بروغرام ديفيني بار لو بروغرامور ولا لوبيراتور. دونك حنا اللي كنديفينيو، حنا اللي كنتحكموا فيه. اما هذا ما يمكنش ليا نتحكم فيه، هذا ما كيتموديفاش وهذا يقدر نموديفي. دونك غنمشيو دابا للتراجيكتوار، بوزيسيونمون بوين ا بوين. التراجيكتوار ديال لي زوتي، لوتي ديالنا يقدر يمشي من ا حتى ل بي، يمشي بحال هكا، هذا فاش لهنا يمشي لهنا، يعني يمشي في الايكغيك ولا في الزد ولا الا بغيتو هنايا في الاكس ولا في الايكغيك، ماشي بحال ماشي مشكل. حنا نديرو الزد هو هذا، والاكس ديالنا هنا يقدر يمشي حتى الاكس وعاد يمشي للبي. هنا عاوتاني تراجيكتوار يقدر يمشي في الاكس عاد يمشي للايكغيك، نخليو الايكغيك باش ما تلفوش، يقدر يمشي حتى للاكس وعاد يمشي للايكغيك. دونك هنا يقدر يمشي في الاكس والايكغيك عاد يمشي عاوتاني في الاكس. هنا يقدر يمشي في الاكس والايكغيك، هادو راه اكس والايكغيك، ملي كيكون هذا الكون هذا راه غادي في الاكس والايكغيك. دونك غادي هكا قطع هذه المسافه هذه عاد يطلع في الايكغيك. هنا يقدر يمشي ديريكتومون من ا ل بي، يقدر يمشي لوتي من هنا من ا حتى ل بي يمشي في الاكس والايكغيك، يعني كيقطع المسافه اكس والايكغيك، اكس وايكغيك بوين ا بوين. عندنا التراجيكتوار ديالنا هنا تراجيكتوار باراكسيال كيكون في الصليطاج بزاف هذه. دونك الان دو كيمشي بحال هكا ويمشي لهنا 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 ويمشي لهنا، كنعطيو غير لي بوين ديالنا. وعندنا التراجيكتوار ديالنا ديال كونتيني اون كونتيني، تراجيكتوار اون كونتورناج. هذا الكونتورناج هذا هو اللي كنديرو في التورناج بزاف. دونك الأ لبي كيمشي ديريكتومون كونتيني، ما كيحبسش كاع، كيمشي كياخذ هذا الباس كامل وكيقرا هاد لي كوردوني هادو. غنشوفو كيفاش كيقراهم. دونك غير التراجيكتوار ديال لوتي كيفاش غيمشي، يقدر يمشي هكا ويدير الرايون ويمشي ويطلع ويدير هذا الرايون عاوتاني ويطلع حتى لهنا. دونك التراجيكتوار ديالو. دونك تري بيان. دونك دابا اللي بغيت اغوتونير، دونك هنا هذا هو الاوريجين بروغرام ديالنا، كتشوفوا هذا هو الاوريجين او بي ديالنا اكس تيكالا زيرو والزد تيكالا زيرو. دائما الزد هو لا لونغور كيف كتشوفوا هنايا، الزد هو لا لونغور والبليس لهاد الجي والموان لهاد الجي، والاكس عاوتاني هو لو ديامتر ديالنا. الديامتر دائما هو الاكس ديالنا، يعني اكس بلس هنا ولهاد الجي الموان. دونك تري بيان. دونك هاد ديما ملي كتشوفوا هاد او بي هذا عرفوا بان اكس تيكالا زيرو والزد تيكالا زيرو ديال لوبيراتور ديالنا، دونك نخليو هاد الشابيتر هذا وغنمشيو نوريكم كيفاش كناخذوا لي زوريجين ديالنا، وهاد الاوريجين هذا شنو هو في لا ماشين في لا رياليتي ديالنا. دونك غنحاولوا نخدموا واحد لابيس اللي هي هذه. انا رسمت واحد لابيس كاتيا كيف كتشوفوا. هاد لابيس هذه سهله، فيها دريساج، غيكون فيها دريساج، غيكون فيها الشاريوطاج من هنا، غيكون فيها واحد الكونيزيتي غيطلع ويخدم لينا ويعطي لنا واحد الشونفره هنا، يطلع لنا الشونفره هنا. دونك انا من هنا عقلوا على هاد لابيس هذه، ها هي جيت انا
دونك السيميلاتور ديالي خديت الفانيك ديالي، فانيك ماشين، واحد لا ماشين شوفوها. دونك لونسي لا ماشين ديالي، انا خدمت دابا لا ماشين كيف كتشوفوا. دائما ها هو ايمرجونس ديالي، ديال ليرجونس ديالي، حيت دائما ملي كنبغيو نطفيو لا ماشين كنضربوها لا ليرجونس. دابا طلعت لا ليرجونس ديالي، شعلت لا ماشين ديالي. خاصني اول حاجه خاصني نرجع لي زوريجين. شوفوا هنايا اوريجين ماشين، لا ماشين دابا ما رجعاتش لوريجين ماشين، يعني ديبلاصات بناقص 95 في الاكس، هبطات بناقص 95 في الاكس ومشات بناقص 63.440، يعني اللي حبس لا ماشين حبسها في هذا لو بوان هذا. دونك احنا دائما كنرجعوه، ها هو لوريجين الهوم ديال لا ماشين، كنقيس على هنا وكندير الاكس ديالي، ها هو حتى الزيرو كنديبلاصا لوريجين ماشين. لوريجين ميزور ديالي، كنهضر على لوريجين ميزور ديال الكونستركتور. ديما ملي كنشعل الماشين كنرجعو لوريجين ديالي. رجعت الاكس ها هو الزيرو، باقي لي الزاد، نكليكي على الزاد باش نرجع للزيرو ديالي. خاي بيان. دونك دابا لا ماشين ديالي راها في لوريجين ميزور ديالي، دونك لا ماشين ديالي راها في لوريجين ميزور ديالي. لوتي ديالي باقي ما شارجيتش واحد لوتي، باقي ما كاينش. نمشي لهنايا في الاخر راه غنشرح لكم هاد لي سميتو، هاد لي ملي نوقفوا على هاد الشيء غنشرح لكم كاع هاد الشيء اللي كيفاش ناخذ واحد لوتي ديال الشاريوطاج، هو هذا، وغنركبوه في واحد لاتوريل ستاسيون 1. دونك نركبوه في ستاسيون 1، هاد ستاسيون هادي كيف كتشوفوا، هاد ستاسيون 1. دونك ديجا كاين واحد البروغرام هنايا، راه ملونسي داك البروغرام دابا، عقل عليه. دونك عقل على واحد البروغرام هنايا، ها هو ستاسيون 1، ها هو لوتي ديالي. دونك لا بيس ديالي دابا فين هي نورمالمون بارابور ا لوتي؟ شوف لا بيس ديالي بعيد على لوتي بواحد لا ديستونس ديال اكس و زد، الموان، يعني بواحد لا ديستونس ديال اكس و زد في الموان ديالنا. دونك في الموان ديالنا كنهضر على الموان ديالنا. دونك الا مشيت لهنايا الهاند جوج ديالي ديال هنا، جو بونس الهاند جوج، فوالا الهاند جوج، وديبلاسي كنرجع. ها هاو شوفوا معايا، شوف الزد ديالي كنديبلاسي بالموان. دونك هنا راني غادي بالموان. الا مشيت في الاكس ديالي كي على الاكس ديالي انا راه غادي اكس، شوف اكس هو اللي كديبلاصا. دونك لا بيس ديالي راه بعيده عليا، بعيده على لوتي بواحد لا ديستونس كبيره. الا شلناها راه ديستونس كبيره من هنا لهنا. دونك باش يعرف اللوتي ديالنا لا بيس، باقي ما عارفش لا بيس فين كاينه اللوتي، هاد اللوتي اللي باقي ما عارفش فين كاينه لا بيس اوتوماتيكمون. باش يعرفها خاصنا نديكاليو لوريجين ديالنا اللي حطينا، هاد لوريجين هذا اللي ميزور، هاد القيمه هادي لوريجين ميزور خص يكون عنده الزيرو هنايا، خص يعرف لوتي الزيرو ديال هنا. يبقى دائما لوريجين ديال لا بيس ديال لا ماشين هو هذا، ولوريجين ديال لا بيس هي هذه. واخا حنا غنخدموا دابا بلا اوريجين. الا خدمنا بلا اوريجين، شوف الا خدمنا جينا واحد البروغرام ديالنا، نمشيو نشارجي واحد البروغرام ديالنا ايديسيون، نجيب واحد البروغرام ديالنا اللي هو انا ديجا درتو هنايا. دونك ديجا كاين هنا. دونك هنا في البيرو ديالي حطيته في واحد الدوسي 23، درت ليه اوكي وشارجيتو. ها هو البروغرام ديالي دابا، ها هو التشارج. دونك هذا هو البروغرام ديالي، ها هو التشارج دابا. نورمالمون غنلونسيو، غنلونسيو هذيك لابيس، هذيك لابيس اللي شفنا دابا في كاتيا هي اللي غتصاوب لينا، وغنشوفو واش غيوقع لينا لوتي ديالنا ولا بيس ديالنا. لوتي ديالنا فين غيخدم. دونك غنلونسي بالبروغرام ديالي، غندير بروغرام هنا وغنجي هنا وغنلونسي. نورمالمون لونسي سيت ستار، قال لي كلوز دو دور، نفتح الباب ونحيد هذا الشيء ديال لا ماشين باش ما تبانش لكم، تبان لكم غير لا ماشين فين هي. نحيد هذا يبقى غير هذا، نحيد هذا ونمشي. شوف باش نلونسي دابا، شوف اللي تيجي خدام هنا، ما خدامش لابيس. شوف هاهي هو خدام الطراجي. شوف هادي كيدير الطراجي هذا، لا اشنو عارف دابا هنا؟ عارف بان لوريجين ديالو هو اوريجين ماشين. كاين في لوريجين ماشين لي كوردوني ديالو، الا شفنا لي كوردوني ديالو في لوريجين ماشين. قلت لي زاد موان هنا فين هما لي بوزيسيون. دونك هنا لي بوزيسيون هما في 0 0 هنايا 0 0. دونك انا قلت لي زاد موان 10، مشى لموان 10 من هنا، دخل على موان 10 خدام هنايا. ما عارفش لا بياس ديالي. دونك لوريجين خدام غير بلوريجين ماشين ديالي، ولكن انا ما بغيتش نخدم هنا. ها هي لا بيس، خصني نوري لوتي ديالي لا بيس فين كاينه باش يخدم ليا هذيك لا فورم. هاد لا فورم ديال هنايا يخدمها ليا في لا بيس اوتوماتيكمون. اش كندير؟ كنديكالي هاد لوريجين، كيتسمى الديكالاج ديال لوريجين ماشين.
لوريجين بروغرام ديالي انا اشنو خاصني ندير لوتي لا بيس بعدا خاصني نديبلاسي لوتي لا بيس خاصني نديبلاسي مانييلمون انا عندي واحد لوبسيون هنا اوتوماتيك نديبلاسيه فين عندي في الميليو عندي لوريجين ديال في الميليو ندير لوريجين في الميليو مشى لوتي ها شتو لوتي دابا ها هو البروغرام فين خلاه وها هو لوتي فين مشى لهنا بغيت انا لوريجين الزرو ديالي هنا شحال ديبلاسا لوتي بارابور اوريجين ماشين كان هنا وديبلاسا حتى لهنا بالاكس موان 400 يعني هبط من هنا للزيرو ديالنا لهنا موان 400 وديبلاسا في الزد بموان 390 يعني ديبلاسا من الزد مشى من هنا هاكا حتى لهنا بناقص 92 الا رجعنا للزيرو ديالنا الا دابا لوريجين ديالنا للزيرو ديالنا في الزد ها هو شوف كنرجع للزيرو ديال ها رجع للزيرو ها بشحال ديبلاس فوالا هاي بسو فوالا تخي بيان فوالا رجع ها هو رجع نورمالمون شتيه رجع في الزد ديالو الا كليكيت على الاكس غيرجع يطلع الزيرو ديالو ها وصل الزيرو ديالو دونك ديبلاصا من لوريجين ماشين لا بيس بناقص 400 وناقص 92 دونك انا هادوك القيم خصني نديكاليهم خصني نشدهم نحطهم باش يولي الزيرو ديالو هنا دونك خصني نديكالي هادوك لي بوين هذيك لي كوردوني خصني نديكاليهم باش يولي لوتي عارف لا بيس دونك كنجيبو كنجيبو مانيال شوف يا كنجيبو مانيالمون نورمالمون هكا حيت عندي لافيشاج داير نورمالمون يا كنجيبو مانيالمون نخدم مانيالمون يا بغيتي نخدمو مانيال نخدمو مانيال بحال هكا دونك تري بيان ونمشي فوالا ليميرجونس ديالي نخدم مانيالمون بحال هكا وبقى خدام هكا فوالا ندير ونمشي بالماء هكا ندي حتى لابياس ديالي وفي الزد اكس ديالي وفي الزد ديالي جو بونس الزد ديالي خصني نمشي هكا كيف كتشوفو راه هادشي غادي كيديبلاصا نورمالمون حنا في لاغياليتي راه هكا كنديرو في لاغياليتي ديالنا راه هكا كنديرو كنمشيو خاص لوتي يعرف لابياس فين كاينه دونك خاص لوتي يعرف لابياس ديالو فين كاينه كنمشيو كنديو مانيالمون كاين لي بيبي تديرو بحال هكا لي بيبي ولا كاين المانيت ديالو دونك نمشيو على حيت لابياس ديالنا فوالا نهبطو في الاكس ديالنا كنوصلو للسونتر ديال لابياس ديالنا كنوصلو للسونتر ديال لابياس ديالنا انا غنديها للسونتر اوتوماتيكمون هادشي راه غنفهمو لكم ملي غنمشيو لاماشين ان شاء الله غنفهمو لكم هذا لا يعني بان اللي شي واحد اللي غيانستاليو هاد اللوجيسيال راه غنصيفطو لكم باش تعلموا كيفاش تجوجيو لي زوتي ديالكم راه في الاول راه ما غتفهموش تو سامبلومون في الاول ما تستوعبوش اش كنقول دابا راه منطقيا ما غتستوعبوش ولكن ملي غتخدموا البياس وديروا بروغراماسيون البياس الاولى الثانيه الثالثه عاد غتفهموا لي جوج ديالكم دونك الديكالاج هاد لي بوين هادو خاصني نديكاليهم فين كنديكاليهم فواحد لاباج ديال اوفسيت كتسمى اوفسيت الديكالاج ديال لاباج ديال لوفسيت دونك الا مشينا لهنا الديكالاج ديال لي زوريجين ديالي مكتوبه هنايا الديكالاج ديالو dans الفانيك autorisé en place reprise différentes appelées les coordonnées de travail الديكالاج هنايا الجي 54 ولا الجي 55 ولا الجي 56 دونك هاد الكود هذا هو الديكالاج ديال لوريجين ديالي دونك الديكالاج ديال او ام ديالي رد الزيرو ديالي الاو بي دونك رد الزيرو ديالي الاو بي اش كيعني هنا هي لوفسيت نكليكي على لوفسيت كنمشي للورك هنايا هي الجي 54 نهبط للجي 54 قال لك الجي 54 ياك هاهي الجي 54 كناخذ هذيك القيمه ديال الاكس شحال ديبلاصا نورمالمون بوزيسيون الا مشينا للبوزيسيون شحال ديبلاصا نورمالمون ديبلاصا بناقص 400 كناخذ ديك ناقص 400 كنونطخيها تما دونك ناقص 400 كندير ليه يا كندير ناقص 400 انبوت ولا كندير اكس 0 بوين انبوت اكس 0 بوين ميزير كتكتب هذيك ناقص 400 ديال اكس شفتوها وفي الزاد عاوتاني كنهبط للزاد وكندير زاد 0 بوين ميزير وكتكتب ها هما هذوك لي بوزيسيون باش ديبلاصا لوتي مزيان ولا دابا فين ولا عندي الزيرو دابا شتو الزيرو فين كاين ولا عندي الزيرو هنا في لا ماشين وغيولي عندي البليس لهاد الجي الا رجعت دابا لوريجين ديالي الا رجعت للزاد ديالي سيبوزون غيولي بليس غيولي 400 غيولي بليس 400 حيت راجع لهاد الجي بليس 400 الا رجع للفوق هنايا بليس عاوتاني غيولي عندي الزيرو دابا ديكاليت الزيرو ديالي لا ماشين لا بيس هنا دونك الديكالاج ديالي ها هو حطيتو هنا تري امبورطون هادي
دونك هذا هو الديكالاج ني بليس ني موان، هذا هو لا جوج ديالنا. الا رجعت الاكس ديالي هو غيرجع ناقص 400 بليس 400 ولا الزائد هنا البليس وتما الموان. دونك لا ماشين كتوقف ملي كان سميتو. دونك ها هو رجع، شفتو ها هو رجع. شوف البروغرام ديالي دابا، الا رديتو البروغرام ديالي راه ولا في لابيس. دابا الا لونسيت دابا لوتي دابا عرف لابيس فين كاينه، قبيله ما عرفهاش. دابا لوتي عرف لابيس فين كاينه. ها انتما غتشوفوا غنلونسي دابا البروغرام ديالي، غنقص لافونس ديالي، ونلونسي البروغرام ديالي. فوالا فهمتي. ها هو دريسه، دار الدريساج، ها هو اوتوماتيك. لا فيريتي شوف كياخد لي باس ديالو. شويه واحد البروغرام كيقرا، ها هو هاد البروغرام هو اللي خصنا نيتيزيو حنا نديروه. هذا راه كيقرا واحد البروغرام دابا، شوف كيقرا غير هاد لي كوردوني وكيدي بلاصه. ها هو باس ديال الفينيسيون. دابا غيصاوب الكونيكتي ديالو. فوالا غيطلع خدام الباس ديالو، سالي لابيس ديالو بواحد البروغرام كيقرا. حنا خصنا ميتريزو هاد البروغرام نديروه. دونك نديرو هاد البروغرام. وانتوما الا عندكم دي بيسي هاد اللوجيسيال راه ساهل بزاف، قريه لكم. راه الا ميتريزيتو هاد اللوجيسيال تخدموا به راه بحال لي جوج ديالو، بحال هي كتجوجي في لاماشين. دابا راك خدام في لاماشين. هاد لابيس اللي هنا حنا ديسينيناها كيف كتشوفوها هي هادي لي بليس ني موا. ها هي تصاوبات. دابا درنا واحد البروغرام بليس بروغرام وصوبناه. دونك هادشي غير باش تفهموا الديكالاج. دونك لوريجين فهمتوا دابا الشباب. دونك حنا انيساي نفهموا بان عندنا واحد جوج ديال لي اوريجين. عندنا اوريجين ماشين ديالنا واوريجين بروغرام ديالنا. اوريجين بروغرام حنا اللي كنديروه، نقدر نديبلاسيو فيما بغينا. يقدر نخدم يقدر هاد لابيس. شوفوا معايا دابا هاد لابيس، انا غنقص الطول ديالها. كان لوريجين بروغرام ديالي هو هذا، انا غنقص ليها الطول. وشوف لوتي راه يخدم غير في الخوا هنا. ها هو غنمشي لهنا غنقول ليه الطول ديالي اودي الطول ماشي 200، غندير ليه غير 100. فوالا تري بيان. تركب لابيس وتنقص. ولا لونسيت البروغرام ديالي دابا يولي لوتي خدام. ما عرفتش لابيس فين كاينه، انا نقص ليها الطول ديالها. دونك الا نقصنا الا نقدروا نتحركوا في البروغرام اللي كنا بغينا. الا نقصنا الطول ديال لابيس شي حاجه خاصنا نعاودوا لاجوج ديالنا، خاصنا نعاودوا الديكالاج ديال الاوريجين ديالنا. واش دابا هنايا ها هو خدام، خدام هنا غير في الفيد. حبيت حبط لابيس اوريجين البروغرام، لوريجين بروغرام ديالو ديال الاولاني. انا غنعاود ليه نقول له شوف لا راه ماشي تما، غيجي خليها في لابيس ديالي غنديكالي. دونك نزيد سميتو نزيد لا فيتيس. نورمالمون ضربت لا ديليجونس، ما خصنيش نضرب لا ديليجونس. نزيد لا فيتيس هنا ونلونسي. دونك نلونسي با بروبليم. عكس قال لي رجع للوريجين. كيوقف شويه ماشي مشكل. البيسي عندي عامر. دونك بالزاد ديالي لوريجين ميزور كنرجع دائما لوريجين ميزور باش تاخذ لا ماشين لي كوردوني ديالها. ديما كنرجع لوريجين ميزور. دابا كيف شفتوه في البروغرام الاولاني خدام هنا ياك. ما عرفتش لابيس حيت نقصت من لابيس كيسحب لي واش باقا لابيس هي. ولكن الا مشيت عاود ديكاليت حيت ناقص 100 هنا ناقص 100 غتولي ناقص 500 في هذيك سميتو ناقص 500 في الطول. غنمشي للبوزيسيون نقول ليه لوتي سير لابيس قيس ليا لابيس. ها هو قاس ليا لابيس سير لابيس. نديبلاسي مانيال نمشي اوتوماتيك هنايا ونمشي لوفست ديالي ونقول ليه لا راه هنايا راه هنا خصك. ها هو البوزيسيون راك باقي في الزاد غير في الزاد. اما في الاكس راه مزيان غير في الزاد ناقص 100 حيت حيدناها ناقص 100. غنجي لهنا غندير ليه غير زاد غير زاد 0.1000. دونك نمشي لوفست ديالي وندير زاد 0.1000. ها هو ناقص 400. نقص دابا نرجع غير في الزاد ديالي ولا نرجع في الاكس ديالي الزاد ديالي نختار لوغيزم ديالي هاكا ونلونسي. دابا اللونسي دابا غيعرف لابيس ديالي اوتوماتيكمون فين كاينه. دونك شنو هو لوريجين بروغرام؟ كنوريكم لوريجين بروغرام يقدر يتشونجا.
الا تشونجات لا بيس الطول ديالها في الطول ديالها ولا في الديامتر ديالها كيتشونجا لوريجين بروغرام ديالي. الا مشيت دابا لهنا البروغرام غتولي لا بيس عارف لوتي ديالي نتوما ها هو سايرها شوف انت عارف فين كاينه. دونك لوتي دائما خصو يعرف لا بيس فين كاينه. ها هو داك الشونطه الفصل الاخراني. وكأنك خدام في لابيس، وكأنك خدام في لاماشين، في لا رياليتي، وكأنك خدام في لا رياليتي ديالك. دونك ها هي لابيس اللي خصنا نصاوبو. انا غير بغيت نوريكم لوريجين بروغرام ديالنا اشنا هو. دونك باش نديكاليو لوريجين ميزور لوريجين بروغرام كنديو لوتي ديالنا مانيالمون لابيس، وكناخدو هذوك لي كوردوني، هذوك لي كوردوني من الديكالاج يكونوا موان، وكناخذوهم وكنوريجيستريو في واحد الباج ديال لوفسيت في جي 54 ولا جي 55 هو الديكالاج ديالنا. هاد لي باج هادو هما جي 54 جي 55 ولا جي 56 هو الديكالاج ديال لي زوريجين ديالنا، اما نديكاليو هنا في 55 في 56 بحال دونك كنديكاليوهم في واحد لوريجين ديالنا، كيولي لوريجين بيس ديالنا هو لوريجين، كيولي لوتي عارف الزيرو ديالو هو هنا، وكيولي لي ديبار ديالنا خدامين هنا. كنتمنى بانكم فهمتوا هاد التيب هذا. نحيد هذا ونخليه يقدر نبغي. دونك نمشي دابا ديريكتومون لهنا. دونك كيف كتشوفوا اوريجين بروغرام دابا هنا اكس تيكالا 0 والزد تيكالا 0. هنا او بي عندنا واحد لابيس، هاد لابيس هادي اللي كتشوفوا هنايا عندنا واحد لابيس، عندنا لي كوردوني ديالها بغينا نعرفوا لي كوردوني. الشيء الا كنتو كتميتريزيو لي كوردوني ديالكم حاطين لو بوان 1 2 3 غيجيكم بروغراماسيون ساهل. دونك لي كوردوني ساهلين بزاف، يقدر يكون واحد الكونيستي كاين شويه الكالكول ولكن راه ساهلين. بحال هنايا لوريجين ديالنا هنا في هاد لو بوان الزيرو يكري زيرو في لو بوان 1 هنا شحال هادي؟ واش كاينه الزد تما؟ ما كايناش الزد، كاينه في الاكس شحال؟ ديامتر 30. ديامتر دائما هاني راه ديامتر كنعطيو الديامتر ما كنعطيوش الرايون حيت لابيس كدور، كنعطيو الديامتر ديالنا هنا في الان ديامتر 30 شفتوها ديامتر 30 وفي الاكس تيكالا زيرو في الدو ديالنا دونك دابا الا سقطنا الدو على الزد هكا شحال غادا؟ عندنا الفا هنا ياك، يعني لا تجي الموان، يعني في الزد ديالنا دو موان 20. دونك في الدو موان 20 وفي الاكس بقات 30 ميت بقات بحال الان. دونك بقات 30 ميت. 3 ديالنا شحال طلعنا نورمالمون هاد الديامتر هذا؟ طلعنا في 3 في الاكس شحال؟ هو 40 ديامتر 40. خاصنا نكتبو هنا 40 نكتبو هنا 40. دونك 40 فوالا. وفي الزد ديالنا واش باقي؟ واش كاين شي حاجه؟ باقا ناقص 20. ها هي ناقص 20 باقا ناقص 20 هي نيت ناقص 20. دونك هاد لي بوين راه خاصنا نميتريزيوهم. بيان ناقص 20. نمشي للبوين 4. نعطيكم غير البوين 4 وانتم غتكملوا. البوين 4 في الاكس ديالي واش تشونج 40؟ لا باقا هي 40. هي بقات 40 الديامتر ديالي 40. وفي لو بوين زد موان زد غادي في لا ديستونس هي 20 زائد 16 والموان حيت لا تجيب الموان. دونك موان 36. دونك هنا موان 36 ناقص 36 حيت 20 زائد 16. لوريجين ديالي هو الزيرو، دائما لوريجين ديالي هو هنا ناقص 36. دونك ناقص 36 وغادا. دونك غادا هنا هاد الكان الاولاني اللي كان عندي لوريجين هنا يقدر يكون عندي في الكات الثاني لوريجين حولته لهنا ولا عندي اكس تيكالا 0 و y تيكالا 0 هنايا. دونك الان هنايا غيكون في الزاد بليس وفي الاكس دائما بليس. دو غتكون حتى هي البليس نخليكم نتوما سميتو في الزاد البليس هي باقا البليس باقا البليس وفي الكارت غتولي الزاد ديالنا هي الزيرو ولا تجي 6 و 7 و 8 و 9 غتولي الزاد ديالنا هي الموان. دونك غديروا لي كوردوني ديالكم لي كوردوني سويفون هاد لوريجين. حتى لوريجين هنا راه كديروا غير الاسقاطات راه ماشي شي حاجه كديروا غير الاسقاطات. المهم غنخليكم هاد التيب هذا تعمروه نتوما تخدموه نتوما ونصيفطوا لكم نشوفوا واش فهمتوا هاد لي كوردوني هذا. دونك سواء نقدر نديروا البروغرام ديالنا لوريجين بروغرام في هاد لو بوان نقدر نديروه هنا يقدر نديروه هنا كما يقدر نديروا في هاد لوكا هادي نديروا هنا كنحولوا لوريجين ديالنا فيما حولناه ولي كوردوني راه كيتبدلوا الا حولنا لوريجين ديالنا كيتبدلوا. دابا هنا او بي لا تجي زد كلشي بليس لا تجي شفتوا
8 و7 و6 كله في الزد غيكون بليس والاكس بليس. هنا فاش جينا لهنا كلشي غيكون الموان، كان كلشي في الزد كان الموان، شفتوه الا جينا لهنا غيولي كلشي البليس. كلار. دونك غنخليكم تعمروا هاد لي كوردوني هادو، وديك الساعه الا ما فهمتوش شي حاجه غندير الفيديو باش نفهمكم. دونك هادي هي واحد لابارتي اللي سميتو. عاد غنمشيو للستركتور ديال البروغرام ديالنا.